رمضانكم مبروك وعسلامة ومرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديد. في الفيديو متاع اليوم باش نحكيو على المسلسل الفوجة، المسلسل اللي عمل ضجة قبل ما يتعدى وبعد ما يتعدى، والمسلسل اللي ترفعت ضده زوز قضايا من الحلقة الأولى، منها قضية ترفعت ضده من فرع من فروع وزارة التربية. personnellement باش نعطيكم رأيي كشاب تونسي، هو مسلسل لسوسن الجملي والمعروفة بأعمالها الفنية كيما الفوند وغيرها، في جملة من الشباب اللي مثلوا فيه كيما نسيم بورقيبة وغيرهم. مسلسل عالمي ويطرح برشا مشاكل، كان ركزتوا وتفرجتوا تو تلاحظوا المشاكل الواقعية اللي يعاني منها التلميذ التونسي، كيما علاقة التلميذ بوالديه وعلاقة أستاذ بالتلميذ. bien sûr مش نحكي على العلاقة هذه. بخلاف هذا المسلسل تحسه يشبه برشا ال style نتاع نتفليكس. الحاجة ال exceptionnelle فيه كونه هو différent على بقية المسلسلات اللي مستانسين تفرجوا فيهم كل رمضان، واللي généralement تلقاها تحكي اما على الحومه الشعبية والا الفقر والا قصة حب. المسلسل هذا دخل حياة التلميذ، وكأي عمل فني ناجح اكيد باش تلقى ناقدين. اش خلينا بعد ما فات الحلقة الاولى بالوقت زوز قضايا وراديوات الكل تتكلم وباجات الفيسبوك، polémique كبيرة عملها مسلسل من الحلقة الاولى. ذلك المسلسل الجدل. المسلسل يعرض على قناة الحوار التونسية، ومن إنتاج سامي فهري، إخراج سوسن الجمني، يدور حول مدرسة ثانوية ويركز على قضايا عدة داخل المؤسسات التعليمية. للمطالبة بإيقاف بث مسلسل فلوجة على قناة الحوار التونسي من بين الزوز محامين. زاد نقول هذه حقيقة تقريب الحوار التونسي بأعمال تطرح أسئلة، إشكاليات، انتقادات، تأييد، رفض، الجدل موجود. المشكل متاع التعليم والعركة مع نقابات التعليم ومشكل حجم الأعداد والإضرابات. اللي حبيت نقوله اللي المسلسل هذا يطرح مشاكل التلميذ ودخل عالم التلميذ. صحيح فما شوية مبالغه كيما التلميذ يجيب كرهبة والا طرف بو 10 في ال lycée، ولو انه بعض ليسيات تونس فيهم حاجة هذوما، والا استاذ نتاع maths هكا فضلك. اما هذا كل عادي خاطر في الاخير هو مسلسل، معناتها لازم اضافات، معناتها خليه العباد تخدم على رواحها وتنتج. شوفوا مصر كل عام تلقى عندها ما لا يقل عن 20 عمل فني بين دراما وكوميديا. احنا في تونس في رمضان 2022 5 اعمال كهو déjà يحبوا ينحيوا عمل منه اللي هو عمل فوجة. ولاد هكا خليت لكم الحلقة الاولى والثانية في اول lien في description، تفرجوا واعطوني رايكم في كومنتات، قولوا لي est-ce que عندي الحق دفعت عن المسلسل والا انا غلط. sinon ما تنساوش ال share وال like subscribe and see you the next video.